قوات احتلال دي ولا قوات مصريه؟ ده لو قوات احتلال ما تعملش كده اعمل ايه في ولادي دول؟ ابني ده يطلع ايه بعد كده؟ هيطلع ايه؟ قولولي. يعني حوالي 21,000 نسمة يروحوا فين بعد ما استوطنوا العريش وعمروا فيها اكتر من 40 سنة؟ انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ تيجي يعملوا ايه؟ احنا الوقت ماشيين في الشوارع، كل الشوارع بقى عباره عن مخابرات، امن عام. انتوا بتحاربوا مين؟